اللي شاركت معكم اليوم. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم، راه كيجي لذيذ بزاف، كيجي بحال دانيت. بالنسبة للتزيين زينت بهذا السيجار اللي هو محشي بالشوكولا، وخديت واحد الحبة ديال السيجار اللي هكا فرتتها بيديا وزينت بها هكا في الكؤوس باش تعطيني حتى هي واحد المنيطر. ما كيجيش عاقد البنات هاد الياغورت، راه كيجي بحال الياغور، يعني كيجي ما كيجيش عاقد. وشكرا لكم على حسن المتابعة ديالكم وعلى التشجيعات ديالكم. كيجي على هذا القوام هذا البنات، راه ما كيجيش عاقد، والمذاق كيجي واعر البنات، كيجي لذيذ بحال دانيت. كنتمنى تجربوا هذا الياغورت، وشكرا لكم بزاف على حسن المتابعة، وبسلام عليكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم باذن الله.